مساء الخير. بعد حوالي 40 دقيقة بنعلن عن أول نومينيز بحلقتنا، وبالمرة الأولى رح يكون الاختيار على أساس الإيفال يلي قدموه، وبالمرات المقبلة رح ياخدوا الأساتذة بالاعتبار أداء الطلاب بالبرايم وبالإيفال. وبنبدأ اليوميات مع اكتشاف شخص نايم بغرفة الجلوس، فمين هو؟ رامي 9:30 صارت يا زلمه، قوم بعد نص ساعة عنا صف، قوم. انت عن جد جيت لهون كرمالي؟ خليتك عم تشنخر كثير؟ كلهم هيك قالوا لي يا زلمه، يا الله شو بعمل؟ قد ما انا تعبان وزلعين بس مش حقيقيين، قوم لك قوم يلا. وعيت الان؟ كنت نايم ووعيت. عرقان انا كل يوم هيك. صوتي بعده رايح، ما عملنا شيء. رامي عن جد انزعجت من عنا؟ عادي. فكرت انزعجت منك. لا والله كثير حلو بتشنخر، بعرب يا زلمه. عرفت كيف؟ يعني بعيشه مع احساس هيك. الله لا يجربك. ماني مريض هون، بتعرف اني شايف عندي كيف؟ شو؟ كلي منشف كلي. لا عم بمزح حيط الله. بس دقيقة، انت فليت عن جد فليت كرمال لانه انزعجت؟ ما علي ما بزعل قلي. ايه لانه منطقيا انه معقول. انا بالبيت عن جد حول قدام الكاميرات، تخيل بس كان ينام حدي على التخت، كان ماشي شنخر، حط له المخده يوعى الصبح على كتفني، حط له المخده عليه، ما قادر اسمع الصوت خلص. بس ليه ما شيء هيك؟ بس هلا صرت اقدر قيمه تشنخر خيي لانه ماشي قدامك. كان يعملوا هيك بس هيك انا قوم هيك انت كيف؟ الله انا على الطعم على الطعم. ما لي قلب وعيك يقول لك انه ريان وهيك وعينه طلع انا عملت هيك سكوتش. هلا بيسمع. بس بس غير نومتك. غير نوت غير نوت. وطيها عم تقتنع على العالم. قلب انت بس قلب هيك غير. ليك لا عن جد هيك شمول، بس حسنا كثير عم تشنخر، مش عم بمزح. تفشني هون كزني بنقص مش بوعى يعني، بس انا برجع. انت فيك تنفس بس ما تفتح كثير تمك. عشان هلا بنحكي اليوم مدام ماري تعمل لك بوز دوفار. عم يطلع الصوت منيح يعني، بعمل هيك نطيت عم يطلعوا مظبوط. مو هيك. الافلات مو هيك بيطلع. هلا قلنا مدام ماري تعطيك بوز دوفار منيح لتشرخ كرمال انت بس تعمل. طيب يا رامي هيك صارت. لا واحد الله عم بمزح.